بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم معانا في برنامجكم ايه ولا ايه. النهارده هنقدم بفضل الله علاج لكل نزلات البرد والكحة والسعال وتوسيع الشعب وطرد البلغم، وهو مسحوق الجانوديرما. معجون الجانوديرما اللي هو الفطر الريش الاحمر زي ما احنا شايفين كده. بنفضي حبة من المعجون الجانوديرما في مج، وهنضيف عليه ماء ساخن. ممكن تضيف معاه برضو اي نوع تاني من الاعشاب، مثلا ينسون، جنزبيل، بس يستحسن ان انت تشربه هو فقط لا غير، عشان يعني تشوف تأثيره سريع قد ايه بفضل الله يعني. وبعدين مجرب، يعني انا بنفسي جربته، انا كان عندي دور برد فظيع وكحة لغاية دلوقتي اهو، يعني الحمد لله. الكوباية دي انا عملتها وشربتها، يعني لسه مخلصها وقلت اسجل معاكم بقى ايه الريفيو بتاعنا يعني. نضيف كده المياه السخنة على المعجون، يعني حاول ايه يعني خليه نص الكوباية عشان يبقى مثلا ايه مركز، يجيب معاك مفعول سريع بإذن الله. وتقلب زي ما انت شايف كده بالمعلقة لغاية لما المعجون يبتدي ان هو يدوب خالص في المية. وده طبعا من انتاج شركة DXN الماليزية العالمية، شركة متواجدة في السوق العالمي بقالها 29 سنة، موجودة في اكتر من 83 دولة، ومنتجاتها بتوصل لأكتر من 173 دولة. يعني اللي ما عندوش فرع في البلد هتلاقيها بتوصل لك شحن من أي بلد جنبيك. طبعا بالهنا والشفا، وجربوها يا جماعة، قوي جدا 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 عن تجربة. معجون جانوزي بالفطر الريشي الأحمر، بالهنا والشفا.